الله خلاص، قلتها بفمك، انا خاطيه. هاي هي l'équipe، واش نحكموا عليها؟ مسيو محكمة. كتبي الحكم الاول. ربي يستر، الحكم الاول. كتبي كريم انا. ما نعملهمش هذول، نكتب في وجهه. الحكم الاول ذاك نزيدك. بدل لي الحكم الاول لانه ما يكتبش في وجهي انا. صح، هذاك نبدلو لك. والله ما خليه. قولي 30 خطره تحيا كريم. 30؟ واه 30. هو اللي قاعد يكتب فيهم الاحكام يا جماعه. الحكم الثاني تكتبي كريم في ال bio. الحكم الثاني. الحكم الثالث جاي ذاك نزيدك واحد. والله والله ما خليها في قلبي، استنى. هيا صايب، ديري كريم في ال bio. شي يا اخي كريم، مش حندير كريم في ال bio. حسبتك بتلبذي. استنى نشوف دعم مخفي اول شيء، استنى. ديري. يظهر سبحان الله comme par hasard، هو قاعد ياكل ولا طفى التليفون ولا صديقه حاجه. الحكم الثالث ديري فوتو تاع كريم في ال profil. بدل على دير حكم واحد كريم، علاه في ثلاثه كريم كريم كريم؟ كريم كريم، parce que كريم هو اللي عاوني دروك، كما هو كون خسرت. صافي جا دعم مخفي. جا دعم خو باينه. اوكي، دقيقة. هادي يوم الأحكام. نعاود لك. إيه، لا بدل لي، خليني غير واحد فيه كريم، مش كريم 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 كريم. صح، الاولى ديري الحكم الاول ديري فوتو تاعي في ال profil. تاعك انت ولا تاعه؟ نتاعي انا. اوكي. الحكم الثاني ديري. علاش ما نقدرش نعملها هذا؟ تبع راسك، انا نعطيك. يا ولدي مش حكاك على لانه انا عندي الشنطه الزرقاء عنديك، فاللي قادر يكون بدلها تصرا problème. تبع الاسد. الحكم الثاني. شو الحكم الثاني؟ قولي تحية كريم 30 خطرة. علاه 30 خطرة علاه؟ 20 20.